ربي يمشي لنا ال live هذا مكان. صباح الخير دربح، صباح الخير والسعادة، صباح الخير والهناء لمن أراد ذلك. يا أخي هكذا صباح النور. تفهمت ربح ان شاء الله، تفهمت لهنا، تفهمت تلوي الصحة طول العمر. كلا وين يكون الشغل سادي عنا ربي، كلا وين رحنا ذكرى دي سهلة ربي، وين غادي رحنا ربي تينا الا شعبو تقريبا تلوي دي سهلة ربي في الله. تينا مازال يسيب كتيبة ربي، هذه اللي ربي تيورا الخير ان شاء الله، ويا ربي يعمر حاجة باذن الله. في مغارنا غادي حرز ربي، نتوافقنا اهل حرز ربي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ويربح ما صلى عليه. قبل ما نخنشورو كل واحد يروح في شغله وربي يسهل على كل واحد. اكون ديني صباح الخير ذا طاقة ايجابية، طاقة ايجابية، طاقة ايجابية مع الشيخ صابرينا دائما تمد لكم الطاقة من اعماق قلبها. الطاقة راح نمدها من اعماق قلبها. الطاقة اللي راح نمد لكم اليوم هي بودر بديهود. سارة دارين العزيزة، وقسما بالله وراهم مشاهدين كامل صحاب العرس تما ما كانش aucune connexion، zéro connexion. C'est pour ça ما درتش ال live. واللي كامل يعرفوا l'hôtel اللي داروا فيه العرس على بالهم بلي ما كانش، يعني l'hôtel تابيت ما كانش تما le réseau ni la connexion. ال réseau كاين mais la connexion de internet zéro de zéro ما كانش. C'est pour ça و les salles des fêtes كامل en général ما فيهمش le réseau en général beaucoup plus. صباح الخير ايجابية حبيبتي، صباح الخير اتسكر صحيت، merci beaucoup. الطاقة اللي راح نمد لكم من لهنا هي بودر بضيهود، يعني اعطي وربي، وانما الاعمال بالنيات. يعني اذا عندك حاجة قادر تديرها وخفت انهم هذوك الناس ما فيهمش الخير ولا ما يثمرش فيهم الخير، وما عندك ما دخلك، انت درت الحاجة لربي ما درتهاش هذوك للناس. دير الخير وانساه، فهمتوني؟ même هذوك الناس ما يستاهلوش، فهمتوني؟ يا ما درنا خير ويسمى خير برك للناس اللي ما استاهلوش، والحمد لله كما يقولوا ربي يعطي على حسب القلوب. يا اخي هكذا رانا كامل كيف كيف، كل واحد كيفاش. Peut-être الواحد des fois يغلط، des fois يدير حاجة ما، انما الانسان خطاؤون، فهمتوني؟ Alors لازم الواحد يدير الخير وينساه. Je suis de Béjaïa ville. صباح الخير وربح. انا اليوم واش ندير قبل ما نروح الخدمة؟ عندي une collation il faut اليوم نروح نتفاهموا عليها، فهمتوني؟ شوفوا واش درت ما بيد ما كنت نهضر معاكم ليكم على بالكم ما باليش وعلاش الضوء هو قوي ولا ماشي قوي عندي. شوفوا نحيت هذوك تاع الاخر، وعندي شي مويعنات هكذا واقيل كي رقدت في الليل جاعوا ناضوا داروا واش ياكلوا. لا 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 اختي، نمد الطاقة الايجابية، انا ما نمدش السلبيات. بكيتي معليش، طاقة ايجابية، نحيتي كامل السلب. بالك كنتي حابة تبكي وبكيتي c'est tout. انا كنت السبه باش تبكي بنتي. Merci beaucoup، ربي يهنيك. شوفوا رفدنا كلش الفوق، كنت سبه برك مليح البكا dans le bon côté، تنحي كامل البكا ينحي على الخاطر. انا وحده كي نبكي نحي على خاطري، فهمتيني؟ La gandoura تاع اسما couture كم شفتوها شابه vraiment، انا نحب الخياطة تاعها vraiment متحوفه. صباح الخير والبح حبيبتي ام امير، merci bonjour avec cette coupe ما شاء الله، merci beaucoup. J'ai toujours été comme ça. واش نبارك ندير les extensions بكري نديرهم طوال c'est tout. واش شنو الحاجة اللي ما قدرتش نزيد نرجع ليها؟ هو هذاك الشعر الصفر بزاف اللي كنت نديرو من la base. اخ كي نتفكر كان شعري بكري هكذا كامل من la base حتى هكذا اللي كان شعري بكري من اللي يا حسرة يا حسرة، اللي يعرفوني كامل على بالهم كيفاه. هاي والله كاينه ها بقلاوه تاع العرس، ها وبالجوز. اسنا نجيب لكم ال boîte complète باش تشوفوا بلي الاعراس البجاويه كيفاش. كل احتراماتي لكل الاعراس، البارح حسيت روحي راني في عرس بجاوي تاع بكري. وعلاه نسا تاع بكري؟ يعني البارح la majorité c'est des femmes يعني instruites، ماشي مع كل احتراماتي، يعني شفت كامل تيشيختي نيك ال CEM، lycée et primaire، تفهم؟ زيرت انتي كلدينا في طبيبيني كلدينا. Coucou madame بن علي ma douce. Technique laboratoire صحاب السبيطار يكلا عندنا des femmes vraiment ما شاء الله. والدي جي هاي من عندك جبت الغناء تاع بكري والغناء تاع الزنداري، والله الله الله الله. والكاطو نقول لكم حنا البجاويين واش نديرو؟ كاطو خذوا الراي من زمان ورحمان، زمان ورحمان. هذا كاطو تاع بجاويين وبالطبع، فهمتوني؟ شوفوا الكعكه تاع السكر، هذه العروس وهذيك العجوزة تاعها، يا وهذيك هي العروسة، وتشوفوها يا بيتي شحال شابه، شحال شابه و blonde، الله الله. شوفوا دارت كعك مسكر، الله الله. وفي القهوة دارت كعك النقاش، دارت الغريبيه، يا ربي فكرني، كعك النقاش غريبيه، والكاطو الاخر ما شفيتش، ودارت المقروط تانيك، واش ما شفيتش كاطو واحد اخر. هاي البقلاوه باللوز والجوز، هاي الجوز يعقلوا الحلواجيات على بالهم. انا بلا ما ندوقها على بالي بالجوز parce que نعقل la couleur بالجوز واللوز عليها. ودارت القنيدلات، الله الله، القنيدلات ليكم القنيدلات. او سلطان السلطان السلطان اللي دا بلاصتو هو مقروط اللوز. ها واش داروا؟ واش داروا comme gâteau traditionnel مقروط اللوز. نعاود لكم القنيدلات، الله الله القنيدلات. والقنيدلات attention parce que هادي على بالي بلي تعرف لها، القنيدلات ما يتعسلوش البنات، فهمتوني؟ كعكعات مسكرين ولا في الاحلام تاع بكري. ها aucun prestige، شوفوا غير un bonbon منا، هادي la fleur de rien du tout، غير un bonbon aucun. هادي تاع الزمان يا اختي، الناس بالطبع البارح، الناس بالطبع vraiment، فهمتوني؟ وهذوك الجبات تشوفها عجوزه تاع 90 سنة، شوفها بالسروال هذيك الشلقه البجاويه، يا حسرة بنات باب اللوز بلا ما نهضروا. وكانوا تاني العنابيات تما، les Algéroises aussi كانوا تما. هاي حبيبتي ايل ديليس العزيزة، كل ما نصبح عليك نربح، الحمد لله يا العزيزة تاعي. هذه بقلاوه شهيتكم في الجنة، فهمتوني؟ انا تسحرت بهم، على بالكم صايمه، انا تسحرت بهم على 4 عندك تاع الصباح حبيبتي. شوفوا هنا واش عندي ليكم. فتح البارح وجا لي عشا ولا غير قعد دار لي des هكا، شوفيهم طعناهم. راح نحطها لهنا. راكم شوفوا غادي انا درت لكم برك طاقة ايجابية الصباح باش نوض نغسل المواعنات هادو غير شوية برك ماشي بزاف. والفطور الغدا اليوم رجع العشية ما تقراش، الاولاد يقراو، حنا العشية ما تقراش. انا نروح نخرجها من المسيد ونروح انا وبنتي نتغدى في برا. العشية ندير لكم عشا شباب، تجي بسميت ما شاء الله، بصح ما بالفرينه تجي مليحة بصحتك. بلا زهور سونيا تاع عزيزتي صحيت امكم زريغه راه حفا فلا ميتدو غتفاوكم زريغه راه ميم مثلا تجي غير من الفوكالا تفهمتها avec plaisir حسرة tu es ma sœur سونيا والله علي دون ديري تما مكان تعلمك بلا ماني غلط بصحتك البالوسي سونيا كميدان. شتي البارح سونيا دا شي ديسم كان ثلاثة حسن شي لاقيسي اشوي ديسم كان ثلاثة ايطالي دا شوية ديسم كان. شوفوا انا واش درت لهذوك تاع اللي نغسل بيهم، بس نزيد لها شوية parce que درت الماء عليهم، نزيد لهم شوية باش يتنحى كامل هذاك الزلاج. هايل هذا c'est pas une publicité mais la vérité Force Express هذا ما شاء الله عليه والله العظيم. في الخارج قالوا لي وندوسوا عليه، لا اله الا الله محمد رسول الله، يعوض الجزائري وافتخر. يطلي سونيا تزريت مكتا غدو سنين غنزيك الحومه تيشيختيني مكتا خدمتي ديوتي زيك ملي انت مزيانين تو مغور تقيم داك نيلي والله ما بدلنت احقا بما تنبدل تاع المكتبة عم تيكر تينا يطليلن كلا طابل دي ما دوس تقشيشتين نتا مزيانت اللي سنمي نتا مزيانت un gros bisou pour elle. صحتي العزيزة. الناس كي نشوف الناس يشجعوني يقولوا لي راني معاك ما تخافيش صابرينا tu es dans le droit chemin، يعني c'est un honneur pour moi. العجينة نتاع البقلاوه البجاويه تجي بالسميد على بالي، وما تفكرينيش مانيش حابة نتفكر، عبالك هذو يطيحوا. ومن بعدا يما واش دير بكري كي نعجنوها بالسميد تحلها، هي كي تحليها ما في ال début تجي هكذاك، تقول لك لا لا مازال 3 سوايع على الخاوه وحنا نعجنو بالبقلاوه تاع السميد. يا يما كي نتفكر خليني مانيش حابة نتفكر، يما دارت فيا اللي ما يتنداش. يعني الحمد لله رجعتنا مرا، رجعتنا مرا، وكما يقولوا وين نروحوا ما نحشموش. ها oui هايل Force Express، اقسم بالله هايل vraiment. وعلاش ما صورتيناش شوية في العرس؟ ها سونيا سي خفي ما répondé يا سون. Aucun réseau ولا شو connexion، ماشي réseau، ال réseau الا ما طلعتي la connexion 0 2 0 0 2 0 ولا شي كاين منعدمة ال connexion. كنت حابة ندير لكم هذاك الدي جي جاب لنا الغنى غير تاع بكري وعلى بالي وصاوه، جاب لنا غير رومبا يا بناتي. حابة مانيش حابة نتفكر صح، مانيش حابة نشطح. اسنا نخرج ديالنا مسكينه، اسنا نخرج ديالنا. هيا الو. هو العشاء les coups de 6 5:30 6 7 اللي مغرا كنا غير نحانوت les meubles ولا في الاحلام. وني بغا ندي بدل l'ameublement كل هاكو ناوير واتزام بعد كون هذا شوية. Même les femmes les gâteaux de fête je me souviens. حسرة يا حسرة يا حسرة على هذاك الوقت. ما شكيتش يزيد يرجع مع la génération هذه، impossible. والله حنجيبها لكم من الاخر. انا وحده بولادي، اقسم بالله اقسم بالله اقسم بالله، انا نقولها ونزيد نعاودها. قلت المرجان démarrer ال live بلا chambre تاعك او بلعت الباب، جيت راح ن démarrer لكم ال live من la chambre. لا لا خاوتي ما تقوليليش انا 19 attention عييت. La vérité la vérité la vérité عييت. تنحي حوايج وترميهم، تنحي عييت عييت c'est vrai. والساعة l'espace بزاف عندها تخدم، mais ماشي كاينه quand même. ما تكسلقش نصيفه كي نخدم كي نقش نصيفي مانيس نقش نشتوي مانيس c'est vrai. تخزنتي صمزيز ماشي كاين ماطي تاع تسهبل ليا. يا خي كا نروح هذا شوفوا اك Force Express كي تعملتو تعملت غارني ديال الخدمة. كون دينا بامان الله ولا غير غارني في امان الله شوية كان كنت عاوده في امان الله.